كوتش بتعمل ايه؟ يا ابني غلط كده بتعمل يا حبيبي، بترفع ظهرك. بص وسطك يبقى عامل كده. حلو تمام. تفرد ظهرك. ايوه وتشيل. عملت ايه انت بقى؟ كوتش انت بتعمل ايه؟ بتلعب غلط اصلا. بتلعب غلط. ايه وفي ايه؟ يا عم غلط بتلعب. اللعبه دي عايزه تبان. تأمبر وبتلعب. خلي بالك صاحبي بتلعب غلط. بتلعب غلط. ايه حاجه ولا ايه؟ بص يا ابو الصحاب، لما تيجي تلعب لازم تعمل استريتش كامل للعضله، تحس بالعضله وانت بتلعب بيها. تمام؟ انت بتتمرن صوت ولا ايه؟ عاش. لو شوفت بس بايدي انت هتيجي ولا ايه؟